بسم الله الرحمن الرحيم. لا إله إلا الله، لا حول ولا قوة إلا بالله. أستغفر الله ربي وأتوب إليه. سبحان الله وبحمده سبحان الله العظيم. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. لا إله إلا الله، لا حول ولا قوة إلا بالله. لا حول ولا قوة إلا بالله. أستغفر الله ربي وأتوب إليه. سبحان الله وبحمده سبحان الله العظيم. ربنا ظلمنا أنفسنا وإن لم تغفر لنا وترحمنا لنكونن من الخاسرين. لا إله إلا الله، لا حول ولا قوة إلا بالله. أستغفر الله ربي وأتوب إليه. سبحان الله وبحمده سبحان الله العظيم. رب إني لما أنزلت إلي من خير فقير. لا إله إلا الله، لا حول ولا قوة إلا بالله. أستغفر الله ربي وأتوب إليه. سبحان الله وبحمده سبحان الله العظيم. اللهم ربنا أنزل علينا مائدة من السماء تكون لنا عيدا لأولنا وآخرنا وآية منك، وارزقنا وأنت خير الرازقين. لا إله إلا الله، لا حول ولا قوة إلا بالله. أستغفر الله ربي وأتوب إليه. سبحان الله وبحمده سبحان الله العظيم. لا إله إلا أنت سبحانك إني كنت من الظالمين. لا إله إلا الله، لا حول ولا قوة إلا بالله. أستغفر الله ربي وأتوب إليه. سبحان الله وبحمده سبحان الله العظيم. ربه أني مسني الضر وأنت أرحم الراحمين. لا إله إلا الله، لا حول ولا قوة إلا بالله. أستغفر الله ربي وأتوب إليه. سبحان الله وبحمده سبحان الله العظيم. ربنا افتح بيننا وبين قومنا بالحق وأنت خير الفاتحين. لا إله إلا الله، لا حول ولا قوة إلا بالله. استغفر الله ربي وأتوب إليه. سبحان الله وبحمده سبحان الله العظيم. رب اغفر لي ولوالدي ولمن دخل بيتي مؤمنا وللمؤمنين والمؤمنات ولا تزد الظالمين إلا تبارا. لا إله إلا الله، لا حول ولا قوة إلا بالله. أستغفر الله ربي وأتوب إليه. سبحان الله وبحمده سبحان الله العظيم. رب اغفر لي وهب لي ملكا لا ينبغي لأحد من بعدي إنك أنت الوهاب. لا إله إلا الله، لا حول ولا قوة
قوة إلا بالله. أستغفر الله ربي وأتوب إليه. سبحان الله وبحمده سبحان الله العظيم. رب اجعلني مقيم الصلاة ومن ذريتي ربنا وتقبل دعاء. ربنا اغفر لي ولوالدي وللمؤمنين يوم يقوم الحساب. لا إله إلا الله، لا حول ولا قوة إلا بالله. أستغفر الله ربي وأتوب إليه. سبحان الله وبحمده سبحان الله العظيم. رب قد آتيتني من الملك وعلمتني من تأويل الأحاديث فاطر السماوات والأرض. أنت ولي في الدنيا والآخرة. توفني مسلما وألحقني بالصالحين. لا إله إلا الله، لا حول ولا قوة إلا بالله. لا إله إلا الله، لا حول ولا قوة إلا بالله. أستغفر الله ربي وأتوب إليه. سبحان الله وبحمده سبحان الله العظيم. رب لا تذرني فردا وأنت خير الوارثين. لا إله إلا الله، لا حول ولا قوة إلا بالله. أستغفر الله ربي وأتوب إليه. سبحان الله وبحمده سبحان الله العظيم. ربنا ما خلقت هذا باطلا سبحانك فقنا عذاب النار. لا إله إلا الله، لا حول ولا قوة إلا بالله. أستغفر الله ربي وأتوب إليه. سبحان الله وبحمده سبحان الله العظيم. ربنا إنك من تدخل النار فقد أخزيته وما للظالمين من أنصار. لا إله إلا الله، لا حول ولا قوة إلا بالله. أستغفر الله ربي وأتوب إليه. سبحان الله وبحمده سبحان الله العظيم. ربنا إننا سمعنا مناديا ينادي للإيمان أن آمنوا بربكم فآمنا. ربنا فاغفر لنا ذنوبنا وكفر عنا سيئاتنا وتوفنا مع الأبرار. لا إله إلا الله، لا حول ولا قوة إلا بالله. أستغفر الله ربي وأتوب إليه. سبحان الله وبحمده سبحان الله العظيم. ربنا وآتنا ما وعدتنا على رسلك ولا تخزنا يوم القيامة إنك لا تخلف الميعاد. لا إله إلا الله، لا حول ولا قوة إلا بالله. أستغفر الله ربي وأتوب إليه. سبحان الله وبحمده سبحان الله العظيم.
ربنا وأدخلهم جنات عدن التي وعدتهم ومن صلح من آبائهم وأزواجهم وذرياتهم إنك أنت العزيز الحكيم لا إله إلا الله لا حول ولا قوة إلا بالله أستغفر الله ربي وأتوب إليه سبحان الله وبحمده سبحان الله العظيم بسم الله الرحمن الرحيم هو الله أحد الله الصمد لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد لا إله إلا الله محمد رسول الله لا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم أستغفر الله ربي وأتوب إليه سبحان الله وبحمده سبحان الله العظيم بسم الله الرحمن الرحيم لا إله إلا الله لا حول ولا قوة إلا بالله أستغفر الله ربي وأتوب إليه سبحان الله وبحمده سبحان الله العظيم ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار لا إله إلا الله لا حول ولا قوة إلا بالله لا حول ولا قوة إلا بالله أستغفر الله ربي وأتوب إليه سبحان الله وبحمده سبحان الله العظيم ربنا ظلمنا أنفسنا وإن لم تغفر لنا وترحمنا لنكونن من الخاسرين لا إله إلا الله لا حول ولا قوة إلا بالله أستغفر الله ربي وأتوب إليه سبحان الله وبحمده سبحان الله العظيم رب إني لما أنزلت إلي من خير فقير لا إله إلا الله لا حول ولا قوة إلا بالله أستغفر الله ربي وأتوب إليه سبحان الله وبحمده سبحان الله العظيم اللهم ربنا أنزل علينا مائدة من السماء تكون لنا عيدا لأولنا وآخرنا وآية منك وارزقنا وأنت خير الرازقين لا إله إلا الله لا حول ولا قوة إلا بالله استغفر الله ربي وأتوب إليه سبحان الله وبحمده سبحان الله العظيم لا إله إلا أنت سبحانك إني كنت من الظالمين لا إله إلا الله لا حول ولا قوة إلا بالله أستغفر الله ربي وأتوب إليه سبحان الله وبحمده سبحان الله العظيم ربه أني مسني الضر وأنت أرحم الراحمين لا إله إلا
إلا الله لا حول ولا قوة إلا بالله أستغفر الله ربي وأتوب إليه سبحان الله وبحمده سبحان الله العظيم ربنا افتح بيننا وبين قومنا بالحق وأنت خير الفاتحين لا إله إلا الله لا حول ولا قوة إلا بالله استغفر الله ربي وأتوب إليه سبحان الله وبحمده سبحان الله العظيم رب اغفر لي ولوالدي ولمن دخل بيتي مؤمنا وللمؤمنين والمؤمنات ولا تزد الظالمين إلا تبارا لا إله إلا الله لا حول ولا قوة إلا بالله أستغفر الله ربي وأتوب إليه سبحان الله وبحمده سبحان الله العظيم رب اغفر لي وهب لي ملكا لا ينبغي لأحد من بعدي إنك أنت الوهاب لا إله إلا الله لا حول ولا قوة إلا بالله أستغفر الله ربي وأتوب إليه سبحان الله وبحمده سبحان الله العظيم رب اجعلني مقيم الصلاة ومن ذريتي ربنا وتقبل دعاء ربنا اغفر لي ولوالدي وللمؤمنين يوم يقوم الحساب لا إله إلا الله لا حول ولا قوة إلا بالله أستغفر الله ربي وأتوب إليه سبحان الله وبحمده سبحان الله العظيم رب قد آتيتني من الملك وعلمتني من تأويل الأحاديث فاطر السماوات والأرض أنت ولي في الدنيا والآخرة توفني مسلما وألحقني بالصالحين لا إله إلا الله لا حول ولا قوة إلا بالله لا إله إلا الله لا حول ولا قوة إلا بالله أستغفر الله ربي وأتوب إليه سبحان الله وبحمده سبحان الله العظيم رب لا تذرني فردا وأنت خير الوارثين لا إله إلا الله لا حول ولا قوة إلا بالله أستغفر الله ربي وأتوب إليه سبحان الله وبحمده سبحان الله العظيم ربنا ما خلقت هذا باطلا سبحانك فقنا عذاب النار لا إله إلا الله لا حول ولا قوة إلا بالله أستغفر الله ربي وأتوب إليه سبحان الله وبحمده سبحان الله العظيم ربنا إنك من تدخل النار فقد أخزيته وما للظالمين من أنصار لا إله إلا الله لا حول ولا قوة إلا بالله
أستغفر الله ربي وأتوب إليه. سبحان الله وبحمده سبحان الله العظيم. ربنا إننا سمعنا مناديا ينادي للإيمان أن آمنوا بربكم فآمنا. ربنا فاغفر لنا ذنوبنا وكفر عنا سيئاتنا وتوفنا مع الأبرار. لا إله إلا الله، لا حول ولا قوة إلا بالله. أستغفر الله ربي وأتوب إليه. سبحان الله وبحمده سبحان الله العظيم. ربنا وآتنا ما وعدتنا على رسلك ولا تخزنا يوم القيامة إنك لا تخلف الميعاد. لا إله إلا الله، لا حول ولا قوة إلا بالله. أستغفر الله ربي وأتوب إليه. سبحان الله وبحمده سبحان الله العظيم. ربنا وأدخلهم جنات عدن التي وعدتهم ومن صلح من آبائهم وأزواجهم وذرياتهم إنك أنت العزيز الحكيم. لا إله إلا الله، لا حول ولا قوة إلا بالله. أستغفر الله ربي وأتوب إليه. سبحان الله وبحمده سبحان الله العظيم. بسم الله الرحمن الرحيم. هو الله أحد الله الصمد لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد. لا إله إلا الله محمد رسول الله. لا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. أستغفر الله ربي وأتوب إليه. سبحان الله وبحمده سبحان الله العظيم. بسم الله الرحمن الرحيم. لا إله إلا الله، لا حول ولا قوة إلا بالله. أستغفر الله ربي وأتوب إليه. سبحان الله وبحمده سبحان الله العظيم. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. لا إله إلا الله، لا حول ولا قوة إلا بالله. لا حول ولا قوة إلا بالله. أستغفر الله ربي وأتوب إليه. سبحان الله وبحمده سبحان الله العظيم. ربنا ظلمنا أنفسنا وإن لم تغفر لنا وترحمنا لنكونن من الخاسرين. لا إله إلا الله، لا حول ولا قوة إلا بالله. أستغفر الله ربي وأتوب إليه. سبحان الله وبحمده سبحان الله العظيم. رب إني لما أنزلت إلي من خير فقير. لا إله إلا الله، لا حول ولا قوة إلا بالله. أستغفر الله ربي وأتوب إليه. سبحان الله وبحمده سبحان الله العظيم. اللهم ربنا أنزل علينا مائدة من السماء تكون لنا عيدا لأولنا
وأنت خير الرازقين. لا إله إلا الله، لا حول ولا قوة إلا بالله. استغفر الله ربي وأتوب إليه. سبحان الله وبحمده، سبحان الله العظيم. لا إله إلا أنت سبحانك إني كنت من الظالمين. لا إله إلا الله، لا حول ولا قوة إلا بالله. أستغفر الله ربي وأتوب إليه. سبحان الله وبحمده، سبحان الله العظيم. ربه أني مسني الضر وأنت أرحم الراحمين. لا إله إلا الله، لا حول ولا قوة إلا بالله. أستغفر الله ربي وأتوب إليه. سبحان الله وبحمده، سبحان الله العظيم. ربنا افتح بيننا وبين قومنا بالحق وأنت خير الفاتحين. لا إله إلا الله، لا حول ولا قوة إلا بالله. استغفر الله ربي وأتوب إليه. سبحان الله وبحمده، سبحان الله العظيم. رب اغفر لي ولوالدي ولمن دخل بيتي مؤمنا وللمؤمنين والمؤمنات ولا تزد الظالمين إلا تبارا. لا إله إلا الله، لا حول ولا قوة إلا بالله. أستغفر الله ربي وأتوب إليه. سبحان الله وبحمده، سبحان الله العظيم. رب اغفر لي وهب لي ملكا لا ينبغي لأحد من بعدي، إنك أنت الوهاب. لا إله إلا الله، لا حول ولا قوة إلا بالله. أستغفر الله ربي وأتوب إليه. سبحان الله وبحمده، سبحان الله العظيم. رب اجعلني مقيم الصلاة ومن ذريتي ربنا وتقبل دعاء. ربنا اغفر لي ولوالدي وللمؤمنين يوم يقوم الحساب. لا إله إلا الله، لا حول ولا قوة إلا بالله. أستغفر الله ربي وأتوب إليه. سبحان الله وبحمده، سبحان الله العظيم. رب قد آتيتني من الملك وعلمتني من تأويل الأحاديث فاطر السماوات والأرض. أنت ولي في الدنيا والآخرة. توفني مسلما وألحقني بالصالحين. لا إله إلا الله، لا حول ولا قوة إلا بالله. لا إله إلا الله، لا حول ولا قوة إلا بالله. أستغفر الله ربي وأتوب إليه. سبحان الله وبحمده، سبحان الله العظيم. رب لا تذرني فردا وأنت خير الوارثين. لا إله إلا الله، لا حول ولا
قوة إلا بالله. أستغفر الله ربي وأتوب إليه. سبحان الله وبحمده سبحان الله العظيم. ربنا ما خلقت هذا باطلا سبحانك فقنا عذاب النار. لا إله إلا الله لا حول ولا قوة إلا بالله. أستغفر الله ربي وأتوب إليه. سبحان الله وبحمده سبحان الله العظيم. ربنا إنك من تدخل النار فقد أخزيته وما للظالمين من أنصار. لا إله إلا الله لا حول ولا قوة إلا بالله. أستغفر الله ربي وأتوب إليه. سبحان الله وبحمده سبحان الله العظيم. ربنا إننا سمعنا مناديا ينادي للإيمان أن آمنوا بربكم فآمنا. ربنا فاغفر لنا ذنوبنا وكفر عنا سيئاتنا وتوفنا مع الأبرار. لا إله إلا الله لا حول ولا قوة إلا بالله. أستغفر الله ربي وأتوب إليه. سبحان الله وبحمده سبحان الله العظيم. ربنا وآتنا ما وعدتنا على رسلك ولا تخزنا يوم القيامة إنك لا تخلف الميعاد. لا إله إلا الله لا حول ولا قوة إلا بالله. أستغفر الله ربي وأتوب إليه. سبحان الله وبحمده سبحان الله العظيم. ربنا وأدخلهم جنات عدن التي وعدتهم ومن صلح من آبائهم وأزواجهم وذرياتهم إنك أنت العزيز الحكيم. لا إله إلا الله لا حول ولا قوة إلا بالله. أستغفر الله ربي وأتوب إليه. سبحان الله وبحمده سبحان الله العظيم. بسم الله الرحمن الرحيم. هو الله أحد الله الصمد لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد. لا إله إلا الله محمد رسول الله. لا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. أستغفر الله ربي وأتوب إليه. سبحان الله وبحمده سبحان الله العظيم.